مهم اهلا وسهلا، كيف راكم دايرين؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. معكم غزله من قناه غيزو لايف. هذا فيديو جديد غادي نوريكم في هذا الفيديو كيفاش ديروا الدوموند ديال ليشونج ديال بيرمي اترونجي بالبيرمي ديال فرنسا. فهنايا انا ما عندي حتى شي دوموند، فقط كنت كنصور هذاك. تصوروا انني درت لي زيتاب كاملين وكونفيرميت ومصيفطه لي شنقول لكم، مصيفطه لي بابي. بقيت كنموت على راسي بالضحك باش كندير في واحد لي زيتاب باش كنتيليشارجي ديك باش كتيليشارجي لي بيس جوستيفيكاتيف. جلست كنتيليشارجي تصاوري باش ندوز من ايتاب لايتاب. المهم هو ان ما يمكنليش تسوبريمي هاد لا دوموند. صافي اون فوا كونفيرمي ما يمكنلكش تسوبريمي هاد لا دوموند. بقيت كنموت على راسي بالضحك مي كونفيرميت وانا ما عندي لا دوموند لا حتى حاجه، وفي لي بيس جوستيفيكاتيف نتيليشارجيها تصاوري. المهم هنايا راني وريتكم في الفيديو شنو كاين. غنخليكم مع الفيديو. انا دابا راني جالسه كنمونطي لكم الفيديو ديال هاد الدوموند هذا. ها هي لا دوموند هنا، راني جالسه كنمونطي لكم الفيديو. غنخليكم مع الفيديو. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. بالنسبه للناس هذا الفيديو بالنسبه للناس اللي جاوا لفرنسا وما عارفينش كيديروا لا دوموند ديال ليشونج ديال بيرمي، كيفاش يدوزوا لي طاب كاملين، كيفاش كيدوزوا. ما نكذبش عليكم بقيت كنموت على راسي بالضحك، هو انني ما عندي حتى دوموند، ما كاين لا دوموند لا والو. والغوسو ديجا عندي، هو الغوسو ديال لا دوموند. وزيد انا شنو دايره في تموتوا بالضحك، شنو دايره في لي بيس جوستيفيكاتيف. تصوروا هانتو لي بيس بيرمي دو كوندوير، دايره لا فوتو ديالي. وصيفط جاب الله بانهم ما كيكونسيديريو انهم باش كيما نقولوا يعني ما ياخذوا بالحساب تصيفطوا لهم هاد الورقه هذه، عاد كياخذوا الحساب بها. ما بغيت غير نتيليشارجي لكم الفوتو تشوفوها. ماش تيليشارجي الفوتو. المهم هنايا هاد لا دوموند هادي لا جوستيفيكاتيف باش حطيتو الدوسي. المهم راه كلشي راني مشرحاه لكم في الفيديو. المهم نخليكم مع الفيديو بلا ما نطول عليكم. ولا كاين شي تساؤل خليوه لي في الفيديو، ولا دوزوا عندي الانستغرام اللي هو غيزو لايف، كذلك نفس القناه ونفس الصوره ديال القناه. يلا يلا دوزوا مع الفيديو دابا نخليه لكم. المهم هذا هو لو سيت. كندخلوا لهذا ants.gov.fr، وهذا هو لو سيت اللي غادي نبدلوا فيه البيرمي. المهم هنا بزاف ديال لي ديمارش. ممكن انك تبيع فيه الطوموبيل، ممكن تصاوب فيه الباسبور، لا كارت ديدونتيتي ناسيونال بالنسبه للناس اللي عندهم ناسيوناليتي فرونسيز، كلشي. وممكن انك تبدل فيهم حتى لادغيس اللي كاينه في لاكارت غريس. المهم كلشي كيبان لكم هنا. المهم هنا اللي عندنا مهم هو البيرمي، كيفاش نديرو شونجمون ديال البيرمي اترونجي البيرمي فرونسي. اول حاجه كندخلوا المون كونط. انا كنهضر هذا لو سيت كنوريه بالنسبه للناس اللي اول مره جاو لفرنسا وبغاو يبدلوا البيرمي. ما بقاتش لا بروسيدير كدار في لا بريفكتور هكا باش ما كتاخذش واحد الوقت بزاف، كنتشد الرونديفو بزاف د الامور. فكتدخلوا لو سيت ديريكتومون باش ديروا الشونجمون ديال البيرمي. اول حاجه الا كان عندك ديجا لو كونط كتدخل غير ليدونتيفيون المو دو باس. كان ما عندكش لو كود كتسيدونتيفي بهاد سوا بلي زامبو كي كتخلص، سوا بلا سيرونس مالادي، سوا بليدونتيتي نيميريك ديال لا بوست، سوا بالام سي ا. المهم سوا بهادو لي زابليكاسيون. واحسن ابليكاسيون بكود هذاك تدخلوا بلا سيرونس مالادي ديالكم، كتكليكيو عليها وكتدخلوا هنا كتدخل النيميرو ديالك السيكوريتي سوسيال ولو كود كونفيدونسيال ديالك. هادشي اللي كاين. المهم انا غادي نتكونيكتا وغادي نرجع معكم. انا ديجا مكرييه الكونط، ما كنتكونيكتا حتى واحد، فانا كرييت الكونط ديالي. ممكن انكم تكريي الكونط لما كانوش عندكم هادوك كاملين، فتو سامبلومون غادي تدخلوا ان كونط افيك يعني بليمايل ديالكم. صافي كتدخلوا هنا المعلومات باش تكريي الكونط. كريي مون اسباس، سي فريمون سامبل. فانا ديجا عندي لو كونط ديال ants، فغادي نتكونيكتا وهنا معكم نوريكم شنو كاين. فغادي نجيو في هاد الصفحه هذه، غادي نديرو بيرمي دو كوندوير. فهاد الصفحه هذه مهم غنحيد هاد الباج هكا. غيجينا هنايا permis de conduire. ندير دوموندي
غنجيو لهاد البلاصه هادي demander un permis de conduire غنكليكيو عليها. فهنا غادي نبداو لي ديمارش هنا faire une nouvelle demande وغادي نديرو motif de la demande شنو هي وغادي نبريسيزيو هنا je m'inscris pour pouvoir me présenter aux épreuves de permis de conduire. non دابا حنا غادي نهضروا على l'échange ديال البيرمي. je demande un permis de conduire international. non alors غنديرو هنا je demande l'enregistrement ou un échange de mon permis de conduire étranger. هذا هو اللي غادي نديرو غنكليكيو على لاكاز اللي كتناسبنا. حنا كنهضروا على ليشونج ديال بيرمي étranger par un permis français. غنكليكيو هنا وغادي نديرو كونتينيو. الوغ هنا غادي ندوزو ليطاب الثانيه شنو هو الموتيف ديال هاد لا دوموند. Vous avez choisi de faire une demande d'enregistrement ou échange de votre permis. يعني انت اختاريتي باش دير l'échange ديال البيرمي ديالك. Vous effectuez la demande pour une personne majeure ou mineure émancipée pour une personne mineure على حسب اللوكال اللي انت فيه. فاحنا غادي نختارو هنا pour une personne majeure. انا راه مكيشرحوا لك شنو زعما. Vous faites la démarche pour vous et vous êtes majeur ou mineur juridiquement assimilé à un majeur pour accomplir seuls les actes nécessaires. المهم هنا كتختاروا اي علامه استفهام تكليكوا عليها غيشرحوا لكم شنو كاين. Il s'agit شنو هاد لو بيرمي هذا واش une demande d'enregistrement d'un permis européen ou هاد ال اللي كتعني انا نقول لكم شنو كتعني. المهم اي حاجه كتكليكيو هنايا وكتعني لكم شنو كاين. هي اللي تابعين ليسباس ايكونوميك اوروبيان هي اللي كتعني هي ليسباس ايكونوميك اوروبيان. مهم حنايا ما عندناش بيرمي اوروبيان باش غنبدلوه. لا ماشي بيرمي. une demande de rétablissement. vous avez déjà obtenu votre permis en France. non d'une demande d'échange de permis étranger. هذا هو لو كا ديالنا وغادي نبدلو permis étranger. J'ai déjà effectué une demande par courrier pour le même motif à laquelle je n'ai pas encore reçu de réponse. بالنسبة للناس اللي ديجا داروا l'échange par un courrier ديجا ما داروش هاد ليطاب وديجا كانوا داروا par un courrier وما جاهمش الجواب فممكن انكم تكليكيو هنايا ديروا وي ياك وغادي تجاوب. بالنسبة للناس اللي جامي داروا بان كوريي وما صوفتوش فبلا ما يكوشيو هاد البلاصه هادي. الوغ انا غادي غنحيدها فانا فقط كنوريكم. فكلا كنتي ديجا درتي لي زيتاب كاملين وما توصلتيش بالجواب صيفطتي باغ كوريي باش تبدل البيرمي ديالك وما توصلتيش بالجواب فممكن انك تكوشي هاد البلاصه هادي. Quel est le pays ou la collectivité de délivrance de votre permis actuel. فبالنسبه للناس اللي في المغرب كنديروا ماروك. بالنسبه غنديروا ماشي نشوفوا ماروك ها هي ماروك. بالنسبه لاي بي وحده اخرى فكتسيليكسيوني البي اللي نتايا تابع ليها. الوغ هنا شنو avez-vous un titre de séjour avec la mention étudiant. الا كان عندك لا كارت سيجور فيها لا مونسيون étudiant فغديري. الا كان عندك لا كارت سيجور ما فيها حتى شي فيهاش هاد لا مونسيون ديال étudiant فغادي دير نو. اوكي غادي نتبعوا اي ايتاب. Avez-vous un titre de séjour avec l'une des mentions suivantes. فغتختار هنايا لا كارت سيجور ديالك شنو لا مونسيون اللي عندك. كان عندك في هاد لي مونسيون كاملين وحده من هاد لي مونسيون هادو اللي هنايا مصوبين لكم بحال غوشيرش دومبلوا لا كارت سيجور ديالكم شنو مكتوب فيها فانتوما كتختاروا شنو كاين. فيزا فاكونس ترافاي جو نو با فانا غادي ندير نو. Avez-vous un titre de séjour spécial du ministère de l'Europe et des Affaires étrangères. non نتوما كتشوفوا لا كارت سيجور ديالكم شنو فيها. non ok. Votre permis étranger est-il actuellement annulé, suspendé ou retiré en France à la suite d'une infraction. واش هذاك البيرمي ديالك اللي عطاوك انت عندك الحق تسوق. انا كنهضر بالنسبه للناس اللي عندهم كارت سيجور فهو في البيرمي كيعطوكم عام تسوق به عندك باش تسوق به عام. فواش هذاك البيرمي اللي كتسوق به عام ديجا درتي شي افراكسيون ولا شي حاجه ولا شي غلط وتانولا ولا تسوسبوندا ولا تغوتيغا لك هنايا في فرنسا فكتمونسيوني. بالنسبه لهذاك غندير انا نو.
Avez-vous perdu votre titre de permis de conduire étranger ou vous a-t-il été volé يعني واش تسرق لك ولا تلف لك. فهنا quelle est votre nationalité غتختار لا ناسيوناليتي ديالك. ماروكان فين ما كايناش. ها هي ماروك. وخلاص لا كانت شي ناسيوناليتي ما كايناش هنا فغدير هنا اجوتي ناسيوناليتي. نكملو هنايا êtes-vous sous un statut de protection internationale بالنسبه للناس اللي ريفوجي ولا لي زاباتريد بروتيكسيون سوبسيديير. فهنا كتمونسيوني واش راك ريفوجي ولا شي حاجه فهنا غندير نو. كيلي فوتر نيميرو AGDREF. هنا غادي دير النيميرو ديالك اوتو فين غنلقاوها باش راه هنا كلشي مشروح. هاد لا مونسيون AGDREF فين غتلقاها في تيتر سوجور. الا كانت عندك في تيتر سوجور غتلقاها في تيتر سوجور غتلقاها في هاد البلايصه هادي راهم شارحين لكم كلشي ما غتلقاو حتى شي مشكل. غتلقاوها في هاد البلايصه هادي في كارت سيجور غتلقاوها هنا. الا كان عندكم ان فيزا لونغ سيجور فالون تيتر دو سيجور فاليدي اون لين غتلقاوها في هاد البلايصه هادي كتكون 9 ل 10 ديال الارقام. الا كان عندكم ان فيزا لونغ سيجور فالون تيتر دو سيجور فاليدي بار فينيت لوفي غتلقاوها في هاد البلايصه هادي اللي عندهم الفاليدي في لوفي غتلقاوها في هاد البلايصه. بالنسبه اللي عندهم ريسيبيسي ديال دوموند ديال تيتر سوجور فغتلقاوها في هاد البلايصه هادي. صافي راه كلشي مشروح. فهنا غادي ديروا النيميرو ديالكم اللي هنا مصوب. انا غندخل النيميرو ونكمل معكم. غادي نجيب النمره باش نكمل معكم. الوغ نكملوا شنو كاين. فكندخلوا ديك النيميرو ديال AGDREF ونكملوا êtes-vous atteint. فانا غادي نكملوا. بالنسبه لهاد البلايصه هادي غادي راه كما قلت لكم راه اي حاجه مشروحه. هنا بالنسبه للناس اللي عندهم ان هانديكاب واللي كتكون ماركي عندهم حتى في البيرمي ديالهم ولا عندهم اون انفيكسيون يعني شي مالادي يعني دو لونغ دوري و اي حاجه اللي كتمنعهم انهم باش ياخذوا البيرمي ولا يخدموا البيرمي في البلاصه اللي كانوا خداو البيرمي ديالهم. المهم هنا كتمونسيوني شنو عندك. بالنسبه لنا نديرو نو. بوسيديفو دي كاتيجوري لوغ بالنسبه للناس اللي عندهم الكاميو اللي كيسوقوا عندهم بالنسبه للكاميو اوتوكار اوتوبيس واش عندك البيرمي ديال هادو يعني ترونسبور دو مارشانديز على حساب البيرمي ديالك شنو ماركي فيه. فانا غادي ندير نو وغادي ندير ايتاب سويفون. فملي كنديرو ايتاب سويفون كتجينا هاد الصفحه هادي اللي كيقولوا لك لو موتيف essentiel pour déterminer le contenu des informations nécessaires à la demande. يعني ما يمكنلكش ابري تموديفي الا درنا فاليدي فما يمكنلكش ترجع تموديفي الموتيف ديال لا دوموند ديالك. وهنا كيقول لك يعني خصك il ne sera plus modifiable par la suite. يعني وبوغ نكملوا باش نكملوا بوغ كومبليغ لا ديمارش باش نكملوا هاد لي ديمارش كاملين فين خصك يكونوا عندك هاد لي بيس هادو كاملين. هاد لي بيس لي دوموندي دون تو لي كا لي بيس سويفون فون سرون دوموندي. يطلبوا لك ان اكزومبلير فوتوغرافي او نيميريزي دان جوستيفيكاتيف ديدونتيتي يعني باسبور الحاجه ديالك اللي كتثبت الهويه ديالك سواء تصورها سواء تكون سكاني يعني سكاني ديك الورقات كلهم يكون حداك سكانير ولا تليفون باش تصور كلشي. غيكون عندك ان اكزومبل فوتوغرافي او نيميريزي دان جوستيفيكاتيف دوميسيل فين ساكن دابا ورقه الماء ورقه الضو ورقه ديال التليفون ولا ليبرجمون اي ورقه كتثبت انك فين ساكن حاليا. و ان كود فوتو سيناتور ايسو دون كابين فوتو وفوتوغراف. واحد ملي كتصوروا راه كيعطيكم واحد في الفوتوغراف واحد لو كود باش كتسكانيوه ولا تعطيهم. و اون فوتوغرافي ديدونتيتي ان اكزومبلير فوتوغرافي او نيميريزي دو بيرمي دو كوندوير ديجا اوبتوني يعني ديك البيرمي ديالكم غتسكانيوه
ولا تصوروه وتصيفطوه حتى هو، تكون كلشي عندكم هنا. ان موين دو بايمون سي فوز ايت ريزيدون دون ان ديبارتمون سومي ا لا تاكس ريجيونال. الا كان غيطلبوا لكم هنا شي حاجه، المهم ان موين دو بايمون كارت بونكير ولا شي حاجه. المهم غنديروا هنا فاليدي. فمي غديروا ايتاب سويفون غادي تجيكم هاد الصفحه هادي هنايا ايتا سيفيل ديال المعلومات ديالكم، يعني ايتا سيفيل دو لا بيرسون كونسيرني. غادي داكشي اللي عندكم في العقد ازدياد ولا في الورقه ديالكم ديال شهاده الميلاد، يعني اكت دو نيسونس عقد ازدياد ولا لا كارت ديدونتيتي ولا الباسبور، غتكتبوه تال كي اللي كاين تما. هذوك المعلومات غتكتبوهم هنا. بالنسبه للنون دو فامي دو نيسونس هو الكنيه ديالك اللي تولدتي بها، الكنيه ديالك اللي تولدتي بها. بالنسبه للعيالات اللي كيستعملوا الكنيات ديال الازواج ديالهم هنا في فرنسا، لا، كنيتك اللي تولدتي بها. النون دوزاج هي الكنيه ديال الزوج ديالك، هنا فام ولا اوم سي نورمال لو سكس. لو بروميير برينون هو السميه ديالك، الا كان عندك دو برينون تكتب السميه الثانيه، كان عندك 3 برينون غادي دير اجوتي ان برينون. بالنسبه لا دات دو نيسونس سي نورمال تكتبوا لا دات دو نيسونس ديالكم، لو بيي دو نيسونس هو فين تولدتو، والكومين ديال نيسونس فين تولدتو بالضبط. هادو هما المعلومات اللي غتعمروا هنايا، حاجه واضحه وسهله ما كاين حتى شي مشكل. من بعد غادي نديرو ايتاب سويفون. غادي نديرو ايتاب سويفون. هنايا فاش جينا ايتاب سويفون فجينا لادريس اي كونتاكت. دابا دوزنا الموتيف دو دوموند، دوزنا الايتا سيفيل، دابا غنجيو ادريس اي كونتاكت. بالنسبه لادريس اي كونتاكت هي لادريس دو لا بيرسون كونسيرني. غديروا لادريس ديالكم فين ساكنين وغدير الكومبليمون د لادريس. المهم غديروا لادريس دابا فين ساكنين، وهنا لي كوردوني ديالك اللي ممكن انهم يتصلوا بك. بالنسبه هنا غديروا الايميل ديالكم، وهنا غادي ديروا النيميرو التليفون. كيقول لك ريكوموندي، يعني من الاحسن ديروا نمره التليفون ديالكم هنايا. المهم انا غندخل المعلومات معكم وغنرجع معكم ايتاب سويفون. بالنسبه لايتاب سويفون فانا خرجنا في هاد فوتو اي سيناتور. بالنسبه للفوتو اي سيناتور غادي دير هنا جو ديسبوز دون فوتو اي دون سيناتور نيميريك. غادي دخل الكود ديال الفوتو، غتدخلو هنايا وغادي تشوف لي فوتوغراف لي اغريي مع الا ان تي اس، يعني البلاصه اللي غتصور. فهنا غادي تدخل الكود ديالك نيميريك اللي عندك هنا، تدخلو هنايا سي بلو سامبل. ما كانش عندك الكود هنا جو ديبوز دون فوتو ديدونتيتي كلاسيك، يعني نيميرو عادي. فهنايا غتكون عندك مثلا الكلاسيك، فاللي عندهم لي فوتو نورمال فهو غيقطعهم وغادي يصيفط بار كوري. Ok, je ne dépose pas encore de photos. Je souhaite localiser un service photo et signature numérique. هنا غتقلب مثلا على شي فوتو سيرفيس فوتو اي سيناتور نيميريك اللي قريبه ليك هنا فاش كدير المابس وتقلب عليها. بالنسبه انا غادي ندير هنا لان المهم انا غير كنوريكم، انا ديجا بدلت البيرمي شحال هادي في الايتاب قدام، كنت على حسب لا بريفكتور ودابا سهلوا احسن الحاجه. المهم هنا اللي عندهم نيميريك يدخل غير نيميريك ديال لا سيناتور نيميريك. بالنسبه اللي ما عندهمش يصيفطوه بار كوريي غيصيفطوا بار كوريي. وبالنسبه اللي مازال ما دار حتى شي حاجه، ما عنده لا هادي لا هادي، وقلب على سيرفيس فوتو اي سيناتور نيميريك لي بلو بروش، يعني اللي قدامه. غادي نديرو ايتاب سويفون. اوكي غنوصلوا هنايا. دابا حنايا انا في لي بيس جوستيفيكاتيف. شنو غادي يطلبوا لنا سيدي؟ بالنسبه les pièces justificatives. Pour pouvoir compléter cette demande, vous devez obligatoirement nous fournir les pièces justificatives demandées ci-dessous. يعني غادي تشوفوا les pièces اللي عندكم. Attestation. أول حاجة attestation de droit à conduire datant de moins de 3 mois établie par les autorités étrangères qui vous ont délivré votre permis de conduire et permettant de vérifier que votre permis n'est pas suspendu, retiré ou annulé. Joindre un fichier. هادو بالنسبة للناس، هاد لاتيستاسيون بالنسبة للناس اللي في المغرب اللي هذاك غتمشيو للسيرفيس دي مين، هي اللي غادي تجيبوا منها هاد لاتيستاسيون اللي تكون اقل من 3 شهور، الفاليديتي ديالها ما تكونش فايته 3 شهور، اقل من 3 شهور، اللي كتثبت بان البيرمي ديالكم في البي اللي خديتو البيرمي ديالكم بانه ما متوقفش، ما تحيدلكمش وما يعني ما تانولاش. هادشي علاش كيطلبوا هاد لاتيستاسيون دو دروا. فهاد لاتيستاسيون دو دروا اوبليغاتوارمون تكون عندكم. فالناس اللي غادي يجيو من المغرب وغادي يبدلوا البيرمي ديالهم في ديك 3 موا اللي غيدخلوا فممكن يجيبوها معاهم، ولكن من الاحسن حتى يعني نتوما عندكم الحق تكوندوير بالبيرمي عام
فماشي مشكل، فمن بعد يمكن لكم تجيبوها، فهي ما تكونش فايته 3 موا. اوكي، وغادي نديرو هنا جواندغ ان فيشي. فهنايا اذا كان عندكم سكاني لو فيشي، كان عندكم سكاني وداكشي، فهنا كديروا جواندغ. كان عندكم مصور لو فيشي فكتصوروه وتصيفطوه. المهم انا غادي ندير لكم فقط غادي، المهم غادي نجواني. المهم بالنسبه للثاني شنو طالبين؟ جوستيفيكاتيف دو دوميسيل. جوستيفيكاتيف دو دوميسيل هما راهم دايرين لكم هنا شنو كاين. Veuillez vous assurer que votre justificatif de domicile est daté de moins de 6 mois. Ça veut dire يكون عندكم justificatif قل من 6 شهور. Pour connaître la liste des justificatifs de domicile acceptés, فكليكي ici غيعطيكم les justificatifs les acceptés. هنايا شنو غادي يقولوا؟ لا كنتي ساكن un justificatif à votre nom, vous avez un justificatif à votre nom, vous avez été chez un proche, parent, ami, vous êtes sans domicile stable ou fixe, يعني بالنسبة للSDF, vous vivez à l'hôtel, vous vivez dans une caravane, ou bien vous... المهم حنا نديرو هنا un proche. المهم هنا كيطلبوا لكم attestation sur le nord, هي l'hébergement, l'attestation d'hébergement. المهم نتوما غادي تشوفوا لا سيتوياسيون ديالكم اللي نتوما ساكنين فيها. لا سيتوياسيون ديالكم غتختاروا وتشوفوا شنو طالبين لكم بالضبط. بالنسبه attention, si le justificatif de domicile n'est pas à votre nom, écoutez, ما كانش لا justificatif ماشي في سميتكم, veuillez ajouter via la liste déroulante de pièces complémentaires ci-dessous, attestation d'hébergement ou la pièce d'identité ديال l'hébergeant. فهنايا فاش قلت لكم كديروا كليكي ايسي كدوزوا لهنا وكتشوفوا لا سيتوياسيون ديالكم شنو كاينه وشنو طالبين لكم. بالنسبه لما كانت لا جوستيفيكاتيف ديال الدوميسيل ماشي في السميه ديالكم فغادي ديروا اتيستاسيون ديبيرجمون سهله. ديك ليبيرجون اللي انت ساكن عنده يكتب واحد لاتيستاسيون كوم كوا راه ايبرجي عند انت ايبرجي عنده ويعطيك لا بيس ديدونتيتي ديالو ديال ليبيرجمون. وهنا كدير جواندغ لي فيشي سوا يكونوا سكاني سوا يكونوا بالتليفون مصورين ولكن يكونوا واضحين. ندوزو لي بيس اللي طالبين لكم الثانيين. جوست بيرمي دو كوندوير اكطويل، بيرمي ديالك اللي كاين actuel, image de recto verso de votre permis de conduire. بالنسبه للبيرمي المغربي غتصوروا recto verso وتصيفطوا لهم. pièce d'identité, image de la ou des pièces d'identité, passeport, titre de séjour على حسب شنو عندك. غادي تجوا نتاوا غتصوروا recto verso وتصيفطوا. Coupé intégral d'extrait d'acte de naissance au livret de famille. Si le nom porté sur votre permis n'est pas le même que celui porté sur votre pièce d'identité, merci de fournir une copie intégrale d'extrait d'acte de naissance ou un livret de famille. صافي راه واضحه. عقد ازدياد هنايا كوبي انتغرال يعني هو ديك العقد الكامل ديال عقد ازدياد، يعني ديك النسخه الكامله. النسخه الكامله فمن الاحسن تجيبوها من المغرب يكون مكتوبه بالفرنسيه فاحسن، ولا الليفغي دو فامي ديالكم. Décret de naturalisation. Si vous avez acquis la nationalité française, merci de fournir le document officiel relatif à cette acquisition. Déclaration de nationalité, décret de naturalisation. هادو بالنسبة للناس اللي خداو لا ناسيوناليتي فرونسيز وعندهم ديجا لا ناسيوناليتي فرونسيز فهما كيديروها. ما عندكش ماشي اوبليغاتوار فممكن دوز هادي. Justificatif de la date d'installation en France. Si vous êtes européenne mais ne possédez pas de titre de séjour, هذا بالنسبة للناس اللي européenne اللي تابعين لونيون اوروبيين. بالنسبة لكم لا دات دانستالاسيون هي لا دات اللي دخلتي فيها الباسبور اللي دخلتي فيها لفرنسا تسكاني لا دات دونطري ديالك فرنسا وديري جواندغ ان فيشي. Justificatif de résidence normale dans l'état étranger au moment de la délivrance du permis étranger. Si votre permis n'est pas délivré par un État membre de l'Union européenne et que votre nationalité est différente de celle de l'état de délivrance, à titre exemple, vous êtes français avec un permis passé et délivré au Maroc, vous êtes allemand avec un permis passé et délivré par la reçue, vous devez produire un justificatif de votre résidence normale dans l'état étranger au moment du passage de l'examen et de l'obtention des droits à conduire. هذه بالنسبة لو مومون
اللي خديتي البيرمي تجيب لهم ديك بانك خديتي سكنتي في داك البلاصه لاتيستاسيون دو ريزيدونس جوستيفيكاتيف دو ريزيدونس ديك الوقيته اللي خديتي البيرمي ديالك. بالنسبه للناس اللي جاو من المغرب وجاو بيرمي وهما لا ناسيوناليتي ماروكان ماشي ضروري هاد ليطاب هادي، ماشي ضروري هاد ليطاب هادي. بالنسبه للناس اللي عنده مثلا ناسيوناليتي باغ اكزومبل ناسيوناليتي ايطاليان بيرمي عنده ماروكان، المهم هادو كيطلبوا لهم هاد جوستيفيكاتيف دو ريزيدونس. Ok, ندوزو l'étape أخرى. Justificatif de résidence normale en France. Si vous êtes ressortissant de l'Union européenne, vous devez produire un justificatif attestant de votre en France depuis au moins 185 jours. Si vous êtes soumis à un titre de séjour, vous devez produire une copie de votre titre de séjour ou de votre visa longue séjour valant titre de séjour validé en ligne par vignette l'OFI. هادو بالنسبة جيستيفيكاتيف دو ريزيدونس ديالك نورمال، الا كان عندك تيتر دو سيجور ولا كان عندك فيزا لونغ سيجور فهما كتجوينيهم تصورهم وصافي. اوكي ندوزو traduction. Si votre autorisation de droit à conduire هنا بالنسبة ديك لاتيستاسيون دو droit de conduire لا ما كانتش مصوبة بالفرنسي عندك بالعربية، هنا كدير تراديكسيون ديالها وتكون عندك لا تراديكسيون ديالها وتصيفطها. ولكن انا كنت جبتها بالفرنسيه من فرنسا، ما كنت جبتها بالفرنسيه من المغرب فما احتاجتش بانني نترجمها. هي هذه في حاله الناس اللي عندهم ما مكتوباش بالعربيه فتصوبوها هنايا ديروا الترجمه ديالها هنايا يكون ان تراديكتور اغريي، فالترجمه ديالها كتيليشارجيوها هنايا. فانا كنت جبتها. بالنسبه عاوتاني هنا تراديكسيون ديال تيتر دو بيرمي دو كوندوير، الناس اللي عندهم بيرمي ما مكتوبش بالفرنسي ما فيهش فرنسي، وحنا بالمغرب راه عندنا البيرمي مكتوب فرنسي، فهنا كتجواني الترجمه ديال البيرمي ديالك الترجمه ديالو، فهنا سي با لا بين يعني ما كاينش بالنسبه لهاد ليطاب ما كايناش. Vous pouvez également ajouter jusqu'à 7 pièces justificatives que vous jugez nécessaires. لا شتي واحد الحاجه بانك تبان لك نيسيسير باش تاجوتيها، فهنا كتقلب على شنو عندك وتاجوتي شنو كاين. يعني هنا بزاف ديال ديكلاراسيون دو فول، كان عندك شي ديكلاراسيون دو بيرت ولا دو فول، بزاف بيس ديدونتيتي دو ريبريزونطون. هنايا اي حاجه كتشوفها انت غدعم الدوسي ديالك فهنا ممكن تزيدها هنايا كدير اجوتي وتزيدها. فهنا خصني انا نتيليشارجي شي حاجه ونحطها باش ندير ايطاب سويفون. واخا خليكم معايا وندوزو لايطاب سويفون. غادي ندوزو الريكابيتولاتيف و ابري لا 7e étape سي لا كونفيرماسيون. معنا ما غندير لا كونفيرماسيون ولا حتى حاجه، فانا فقط كنوريكم. هنا vous effectuez la demande pour vous-même en tant que personne majeure ou mineure émancipée. Vous possédez un permis étranger et demandez un échange de permis, c'est ça. البي اللي عطاتني لا بيرمي سي ماروك. المهم هنايا غادي دير شنو هادشي كل اللي درناهم في ليطاب كلهم شنو هما كلشي. فهنا غادي نديرو جو هنا كدير كتراجع داكشي اللي عندك باش ممكن ترجع ايطاب بريسيدونت الا عندك شي مشكل صافي هادشي اللي كاين. وهنا كنديرو اكسبتي جو سويت جو سوسين لا ديكلارون جاكسبت اي تو سا وكنديرو فاليدي. فمي كديرو كونفيرماسيون كتخرجوا في هاد لاباج، هذه هي لاباج الاخريه كتخرجوا هاد المعلومات كاملين كتشوفوهم صحاح. كتجيو لهنا كديروا فورمولير دو ديبو فوتو سيناتور. فهنا كتيليشارجيو لا كونيكسيون ما عنديش بلاتي. المهم توليكا كتخرج لكم هنايا كتخرج لكم في هاد الصفحه هادي كديروا لا فوتو كتكوليوها هنايا سون زاغراف فوتو كولور اكولي، يعني ما ديروش لي زاغراف اتونسيون. وهنا كديروا لا سيناتور ديالكم. من بعد جوستيفيكاتيف دو ديبو دو دوموند. المهم تنهضر معكم ونفاس عاد نرجعوا. المهم هادشي اللي كاين هادو هما اللي كتامبريمي هاد الورقه هادي وانتو. Si vous raturez ce formulaire, la modification ne sera pas prise en compte et risque d'entraîner l'échec de votre demande. Ne joindre aucune pièce justificative à ce courrier. Le courrier اللي غتصيفطو فقط هاد الورقه، ما تجواني حتى حاجه. والادريس هو هذا غيكون عندكم لتحت. الادريس فين غتصيفطوا هاد الورقه هادي
مهم هي هذه لادريس سي تي ان تي اس ا 90186 37000 تور سي ديكس 9. المهم هذا هو لادريس اللي غتصيفطوا ليه هاد الورقه ديال الدوموند ديال بيرمي دو كوندوير. المهم نكمل معكم الفيديو.